Assalamualaikum. Bila Muhammad ibn Abdullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. चलिए बेटा बात सुनो, इस चीज़ के ऊपर प्लानिंग लिखा होगा उसको ज़्यादा नीचे नहीं करते, ठीक है? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون. नाम बेटा क्या था? अब्दाउल कासिम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة
بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحث على طعام المسكين فويل للمصلين अब मुशीद सुने। अब अगर किसी बच्चे ने तिलावत के दौरान या मुकाबले के दौरान बात की, उसका नाम काट दिया, मुसलसल आप लोग बताइए, ठीक है? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين Jazakallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحث على طعام المسكين وويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون Jazakallah. ठीक है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحث على طعام المسكين وويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون Jazakallah. वासिफ वासिफ वासिफ
ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله